عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله جمعة مباركة بالصلاة على الحبيب محمد، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على سيدنا محمد. الفليفلي بأنواع طبعا. هذا الخيار خلاص يعني شارف على الانتهاء. شوفوا هالبندورة هاي، وهاي البندورة حبة كبيرة، الله يبارك فيكم لآخر الموسم. تحياتي للجميع، الله يرزقنا ويرزقكم بجاه الحبيب محمد. طبعا هاي كله داخل الهنجار. هاي نوع تاني بندورة، هاي باذنجان. اللهم صل على روح النبي. هاي كله هاي آخر أيامه.